فيا هذا الهراقل يرتقيك لب هلالين أي فصين بينهما مثلث أبيض خالي من الدنس، وجب عليه أن يتحرك هكذا حتى تضيء هليارات وهليارات الخلايا العصبية محركها. هذا اللب لابد أن تعرف إني لك قبل ما أن أكون من الناصحين فمن الخادمين، لأنني جندي بدرجة رقيب أول مصري هلال رمضان عبد الحليم رمضان. واعلم أن الميقات سابق التكوين، أي 9 أهلة سابقين الطحش اللي هيجي اللي يرتدي جلباب جندي مصري. ولكن يعي ما يقول وما يقال ويمتلك قانون انظر حولك. وشغال في صمت كما هو برضو شغال. أنا الأوان أن الشغالة تضبط الشغل بقانون لام كونية، شمس وقمر يراه الجميع، ونصطلح ونفتح مثلث الحديد مصر رقم 1، لأن ده مش هيبقى حديد بس، ده هيستضيف ويضيف ويضيف أهل أوروبيين اللي ارتقوا علميا وصناعيا، ونشيد ونعلم هذا، ولكننا نتكاتف علميا ومعادلات وآلات لدى شركة الدائرة الثلاثية للأبحاث العلمية والإعلام بمصر الدقهلية المنصورة، الأتوبيس القديم برج الماسة أسفل ومقهى المونديال، ترانا في الدور الخامس، وعندما تعي رقم 5 ينجب لأنه للمناسك 5: ماء نار هواء تراب حديد، منها تكونت 5 مناسك أيضا بها نعبد 5 مرات. هذا ما يسمى المثلث الخماسي، وأعطيه من أصفار. لدينا 39 صفر حتى الآن. أتكمل حتى نكمل هذه الدائرة المفرغة اللي مدخله لنا رياح ملهاش لازمة ولا لا؟ يا هرقل ويعي نفسه من مصر للعرباء، هذا المثلث الأعربي والأوروبي كلاهما هذين الزوجين التي يحملها المسلمة واليهودية والمسيحية والكافرة، وجب أن يصطلح ويتقى الله في الدماء حقن الدماء، ويترك سلاح الموت. وعليه كما جربنا ووضع من خلال هذا السلاح مقاييس اعطت مش بعد كيلو على الكلاشينكوف ولسه قاعدين نتعطر في خيالنا مش عارفين نوصل للقمر بجبل الذاتي، لا ده اعطاك بدايه اللي انا هي براق. بس ما تبصش لعين البنت لكعب البنت تاني علشان تخلي بالك من القران يجي. بصش للكعب الملفوف، دي الدنيا ولفتك غرتك، ولكنها خير حور عين عندما تعي أن العين من ماء إلى أن تكون مقياس للنور. ماء عندما كنت تحلط بقى وفي نواة الإماتة الإحياء، لأنه خلق من بعد خلق إلى أن يرتقيك خير خلق وناطق بلسانا وأذنين، لسانا وشفتين. طرح لا للضب أسفل وأعلى وبينهما لبلوب، سيدك اللبلوب. فهنشتغل ولا هبل ونلف حوالين بعض؟ فيا هرقل كما أنت على الشر قادر فعلى الخير أيضا قادر. فيقام صلح مستحدث له بداية تؤدي إلى اللانهاية. يعزف لنا التاريخ سيمفونية سلمناها لمن خلفنا. هنا في الدول العربية المثلث اللي يشكل حديد مصر رقم 1، 2 بيت الله الحرام اللي يشكل بيت حرم فيه الفتنة والدماء
والمثلث يتعارف من علم على جبل عرفات تأتي إلى بلدك بعلم، نحرك المثلث الاقتصادي، والضال اللي يطبخ علشان إيه من اللي بيحصل هيهتد. فيبقى حركنا مثلث اقتصادي: واحد مصر، اتنين بيت الله الحرام اللي هيستضيف ويذبح من الإحرام ذبايح يوزع على إخوانه الأوروبيين والأمريكيين المتحدين والمتفرقين في كل مكان، صحراء كان أو بستان. فيا هرقل يا من أنا به لوقح رياح بمقياس تعيها ركز، وعي ما تسمع. لا، إني لك من الخادمين، ولمن خلق ابدأ من الدود إلى أن تعي من هذا التراب متكون، وإني له لمنظف وخادم. فما بالك صفوة الأمة لها جندي مصري، والكل يشكل أمصار الأرض لأنها نواة. بدأت من مصر رقم 1، بيت الله الحرام، السعودية رقم 2، 3 بيت المقدس، وكلاهما بادئ بباء، والبداية من مصر الدائرة المغلقة ستنجب العلم التي يؤدي لإنجاب ميكنة كونية من خلال تدبرهم فيما يدور، قائم على مثلث 3 أنجب الرابع، حتى تعي لما أتى 4 من الطير، حتى ترى الممكن له الثابت أرض شرق ضغط القمر 9 أهلة، حريق الشمس فرقع نجم جمع نجوم. ولك مقياس الزهرة التي ستنجب بقانون أزهر تكون للعالمين والعالمين آية. فوجب على الميم أن تنجب من خلال الأمن والأمان التي بها، ولكن لا يغرك البروجندة التي هي في الهجايز، فرقة يمين فرقة شمال. شوف شغلك يا حبيبي يا هرقل، وافتح لنفسك كده أمام الله، تجر مع الله يا هرقل، يا من ارتقى عليك بضبط الأبعاد والمعادلات والمسميات. فإحنا نشكل أمام الكاميرا قانون، والقانون يشكل للجميع رقم 1 وآخر 1 هلال رمضان. أول واحد متحدث عن لسان علماء لا يعلمهم إلا الله، ثم القليل من الناس. وعي ما تسمع يا ترباس. فميم ستنجب لأنها مضيافة للأوروبي والأمريكي والصهيوني والهندوسي والزيخي والهنجيخي والبرنيخي، لأنها مضيافة، ويكون لنا أبونا إبراهيم أنبياء. مقياس التي عاقب وحاسب فيه مشرك كافر، وليس كافر لا يعترف بالربوبية من أساس، نزل متمرد على ربه، يكون لنا مقياس. فوجب على أن هرقل يأتي الأمن والأمان موجود حتى نحرك الاقتصاد الكوني. يا هرقليز، مصر رقم 1 ستنجب المسلمة لأنها مضيافة للجميع يا أخي. فرجاء نبطل فتح شوية،
مش نفتح فيه الاسلام باسلام. انت يا ام ايه الهيافه دي؟ ايه التعبان دي انت يا ابني؟ بس افهم وركز علشان انا عيان، ودي من اخر تسجيلات علشان انا عيان خلاص. ما تقعدش تستفز فيا وتجيب لي ابعاد ونسب ومعادلات لا تعني شيء. فمصر تحتضن العروبة التي تحتضن للعروبة ومن حولها، إلى أن تعي أن الأرض كلها لها مصر لا خوف على أحد، لأن ذكرت في القرآن أنها الأمن والأمان، وعندما نقول غير ذلك يكون بذلك تحديا لله ورسله. أتعي يا هرقل هذا المقياس أم لا؟ ونخش في وادي بقى البراغيث والقمل والضفادع والدم ولحم الخنزير. فوجب علينا أن نصطلح يا هرقل، أي تصلح نفسك أي ذاتك، لأنك المتحكم، وإني لك من الناصحين، لأن يوجد مثلث أنت مش قده، وإني لك من بهذا المثلث من المغششين. فوجب عليك أن تبادر ونبادر ونجتمع على الطاولة المنيرة اللي يراها الشعوب اللي تشعبت والقبائل المتكتلة بشكل قرآن. نرتقي كده بالقرآن اللي وضعنا الله عليه أمناء ونحن بمنتصف ولا نراه، ونقول أين هذا القرآن؟ أتنكر ما أنت فيه ومنه وبه قرآنا يمشي؟ تستنى نعطيك 7 لك أن تتدبر واحدة وترى بقى تكاملات المنظومة الرقمية. 8 الحمل، 9 فلق الإنسان يرى هذا الحمل العظيم التي ينجب هرقل جبريل الأعظم. وعي المقياس يا عمه، لا ما تتعبنيش معاه أكتر من كده. فيا هرقل مصر عندما يقال عنها أنها ليست بآمنة وإن كانت غير ذلك، فوجب علينا مش نبعت جواسيس نسرق منها، لا، وجب علينا أن نغزوها بالخير حتى يعودوا علينا، لأنك هتتاجر مع أهلك، لأننا نعي من الله أنك أخونا وابننا وأبانا وجدنا. ولكن سافر يعمل دكتوراه، عجبته الدكتورة، قعد ركب الحنطور واتحنط، فأدعي له بقى ويجي له بقى العنب بالعين ويبقى راجل مبسوط وسعيد. وهارون الرشيد اهو والله حلو حلو يا ناس، غنوا له غنوا له. وانا قيس ليه ما بيدفعلهاش ايه؟ فالشعب المصري يقظ ولكن لا يعي لغته الا الله، ثم هو من خلال ما يفعل في صمت. ولكن انا من فتنا بالخير، واعلم ان له مقياس اخر غفار لا يعلمها الا الله، ستعي حينئذ كيفيه تفاعلها من خلال لواقع الرياح التي تنجبه. تستلمها كده واخده سرعه كم في الميه، اللي عنده قوه كذا هو اللي يحتمل. المسرطن يسافر زي هلال رمضان. وقالوا خليك هرقل للتاريخ مرة واحدة عن علم، لأنها ستسحب علميا إن لم تبادر، وإني لك من المغششين. أنا المشكلة إني بغشش أخويا الكبير، لأننا حتى تعي وتعلم أننا أخوة وتؤمن من خلال الواقع التي نحن فيه. هرقل من 9 مليار و11 ألف 11 مليار شعران ولا تليار وهيلي، وطار شعره بقى منقرة. فخوفوا لازم نعرف خاف من ايه، لان ابو الهلم قتل اهله خاف من ايه، وغرف ايه خفرع وفرع
هو ما أدراك بالمواقيت اللي رصدها لك على الذرة الضوئية يا راجل بتاع العفاريت اللازقة في الملازق. لما عندك تريلل وركز وشوف شغل. ارخي الدلبية وانت ماسكها كده عشان ما تتكعبلش تقع. عشان ما تتكعبلش تقع كده يبقى ارخي الجلابية وخلاص بقى العفريت طلع. لأن انت عندما اطلع عفريت في المادة السوداء ظهر من تكون من هذه المادة يعلمك بما رأى فما بالك بعين الله المجسمة في ذات شخصك ضرب بهذه العصات لإخراج العفريت من هذه الجنية. نحن بقى في عالم الشياطين في وادي إبليس وعالم إنه بعالم الثعالب وادي الذئاب. فوجب يا ذئب أن ترتقي لسابع. كيف؟ نحن نعد مثلث ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر بالخير، وأعلم أن لديه اتقي الشر الحليم إذا غضب بقانون ضبط اصطاده من غير ما يكون نايم. بس فحتى نجهز الضب ونجهز الليالي والدنيا علشان هنضيف اخواننا، هنتصالح يا اخي، هنتصالح، هنكتب في التاريخ كده تم التصالح الكوني مش الدولي. تم التصالح أي التفاعل مع المكانة الكونية من خلال علمنا بها. علنا أن تشبهنا وقد كان وفتحنا. خلاص إخواننا العرب يستقبلون مصر رقم 1. ترى ما لا عين رأت من ابتكارات، قرى معلقة وأنهار معلقة وكهرباء معلقة وليست بأعمدة إلى أن تعي الكيفية القائمة على الذات تكون مقياس السياحة الكونية رضينا عن أبينا لأنه علم مجسم وخلصان بالكيفية القائمة على ذات الدفع الذاتي. وأتمنى من الله تعمل مش فاهم علشان أنا اللي بيجيني خلف الكواليس بفهمه القوانين اللي بستغلها في إلقائها وليست بشرحها الكاف لأنها تشرح ذات نفسها، ولكن أنا أعلمك ببعد الآلات بس. اللي منها يتكون كل شيء، لأن سر الحركة الكونية هي الميكنة ومحركها القائم على الدفع الرباعي معطل لأنه لا يعمل إلا على الاحتراق. أما بعد دي بداية اللانهاية، وعندما تعز هذه المادة تغلى ويقل إنتاجها يبقى ارتاح لأن ستستخدم فيما هو أعظم. ولكن اعلم الخير اللي جاي المؤدي للتكاثر خيرات، جمع جنات، جنة بها أي نواة جنانة، ولكن اعلم الكيفية القائمة على الذات، الكيفية القائمة على الذات. فيا هراقل نحن في انتظار أن نضايفك حتى تكون فاتح بالمعلوف. إيه يا بقى؟ فما هو بيجيب لك حول إنسان وبيجيب لك مساعدات وبيجيب لك أكل يا بقى في وذرة وغلة. أنت حمار ما بتشوفش السودان وأفريقيا كراتين معلبة ودولار كمان. أنت تلاقي الطايل ده أنت بقى في ابن بقى في ما أنتش فاهم. فوجب على اعلم أنك سوف تكون خير من يستضاف وخير من تعي مثلث ما لا عين رأت. سوف ترى خلف هذا الجحيم اللي يشكل لك قانون لا تعي كيفية سمعه فما بالك بما أنجب، ولكن لا تعي إلا القليل بمقدار التسع. ولا بد أن لا تتعرف على العلم لأن العلم لله. ولدينا لك رسالة فيها كل الخيرات قائمة على مثلث علم به صدقة على كيفية حراك المثلث الاقتصادي العلمي
التي سينجب هرقل متصالح، لبه وعاء الهيليار. عشان اغني لك اقول لك ب ب ب ت ت ت س س س، اغني لك بقى كده ب ب ب قوة ت ت ت اول الازواج س س س، مثلث بيثلث ومش عارف بقى فين الدفع الرباعي والخماسي نواة المناسك التي ستنجب خير من يعبد في محراب، وخير من يركع، وخير من يسجد. نقول شيعي وسني وامريكي وانجيخي وديخي، ده مشرك، ده ملحد، ده عفريت، ده متنيل بدين. وجب عليك يا هرقل انك ان تتصالح مع الله. واناشد فيك يا هرقل زاحف لبك التي يعي ما اقول، لانه نراه خير لب، ولكن ينقصه لباية صغيرة، لباية صغيرة، وتشكل بذرة ستورث خلف الستار من خلال قانون التشغيل المؤدي لما تسمعه. لأن ما تسمعه ما يقوله اللسان المؤدي بك إلى الودان التي بها رياح تجوب وتعوف وتلوف وتصب في نواة الذرة الطبلة التي اتخرمت مما يقول هذا الرجل اللي يشبه دودة الآس. أما أنا فاهم أنت بتقول إيه. ده يا أخي تقوى الله، ده أنت بدأت تبكي. إيه يعني الواد ده بيقول كده إزاي؟ ده الواد ده حضر أبحاث علمية عندما تعي حركة واحدة بس عمل عليها بحث في ذرة لواقح الرياح انفجرت، بس دي هرطقة كونية، فما بالك أما بعد. فاثبت، ولكن لا تنظر إلى هذا الجلباب، ولكن انظر في أما بعد. ده أحسن وأحسن لك إلى أن ترى البراق. بقانون مصر التي ستأتي إليها تحضر لك البراك، وتكون لك من الخادمين ونكون لك من الخادمين، لأنك أخانا لمن ارتقيت صناعة وعلم وحضارة، وأثبتت ذاتك بمقياس، ولكن لدينا من بعض هذا المقياس بعض قائم على مثلث عكوة ضلع خوار. فيا هرقل الأمة عليك أن تعلم أن بشهر رمضان التي أنزل فيه القرآن، أي خير ما يقرأ من علم ألف من القرآن قبل أن تدخل على أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فلديك علم الألف تراه ظل ممدود لا نهاية له، جمع وحوله مثلث. فاعلم يا هرقل الأمة أن بشهر رمضان التي أنزل فيه القرآن ويشكل نواة التاريخ، أنجب من رحم نواة هذه الكرة الأرضية مصر، من رحم مصر جنديا مصريا يكون من هم ارتقوا هذه البقعة المباركة. له جندي العلم ترك سلاح الموت وأتى بما يسمى سلاح الإحياء
من خلال قانونك الذي وضعته سلاح الموت. مضاهيه أي المضاد، الكون والكون المضاد مقياس. فاعلم أن به ليلة القدر. هذا الشهر أنجبت جنديا مصريا مصريا. يبقى أدى بكل اللغات، فرنسيس، إنجليش. مش تقول لي راح السعودية تشيع يا أبو جهل، يا أبو جهل، مش أبي، أنا متبري منك، بقيت أبو الجهلاء، لكن أبي علمني مقياس يسمى مثلث قائم على أطعموا الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأثيرا. وعندما تعي هذا المقياس ترى بقانون فرض كفاية كهرقل مسكين ساكن فيها بمقياس، يتيم لأنه مفارق اليتم الثاني إلى أن يعي أن لا موت لا خوف إلى أن تعي أنه هنا كذلك، ولكنك أنت من أرعبت نفسك يا هرقل. فعليك أن تعي أن شهر رمضان التي يشكل نواة التاريخ، نواة مصر التي أنجبت في شهر نواة ليلة القدر، ليلة القدر، ليلة القدر، إلى أن تعي أنه قدر وقدر وقد كان. ولكن أين المقياس لمن لا مقياس له؟ لما نحن فقط التي من نعمل به 99 لا. فوجب علينا تقوى الله بدل الله، نكملها بالحسنى، تقوى الله مش تقوى الإله. أولي الأمر، طاعوا الله وطاعوا الرسول وأولي الأمر منكم. عارف المثلث ده ونبلع عليه، واجي أقول لك المثلث تقول لي هو الجدع ده بيقول إيه؟ الجدع ده ألحد ولا إيه؟ يا ضال يا عم هلال اثبت علشان ما زعلكش. يا لو وقع رياح في هراقل فاق نراه أمام الله وأنت بداخله الفيروس التي سيبتر من خلال نواة العلم التي ستبتر بقانون غار الجهل وبقى العلم عندما نعي ما هو التي غار من جهل واقتنى من علم جسد لنا نور ووجد به المقياس أي الزوج التي شبه لنا وأولهم وثالثهما الله، وما أعلى وما أدنى إلا وهو سبحانه وتعالى المالك لهذه المادة التي تعرنصت على الله وتحارب وتقتل عبادة وتجوع عبادة وتعي كيفية التنامي في الحلام ولكن ما فاهمة كيفية قانون التشغيل ازاي. فبنقول لك يعني لله أن شهر رمضان أنجب من رحمه مصر آمنة بالأمن والأمان التي تشكل الرحم لهذا الشهر المذكر ويشكل لنا مذكر شهر مصطلح ذكوري. ومصر
أنثوي دكرها. أبو الهول أي أبا، وليس بقى أبو فرم، لا أبا خلاص، لأنه يعني مقدار الهول، فبقى خوفه وخفرة ومنقرة حجة بيضاء، ما عادش عنده شعر يعرف الأسود ال50 وال100 الأبيض ولا أقرع. ليه؟ لأنه يبدأ على حجة بيضاء. بس أقرع مش همسك في كده كده من هننسحب. فيا هرقلنا العظيم، وجب عليك مقياس العظمة التي أنت عليه الآن، حتى لا تتحسر كما تحسر مقاييس ذرية لا يعلمها إلا خالقها. ونحن من العباد الأقلاء أوهم هذه العلماء التي ارتقت على هذا الكوكب اللي تحمله لواقح رياح تسكنها الماء. فعلمت يا هرقل أن شهر رمضان دكر مصر التي تشكل له الرحم التي بها المسلم واليهود والمسيح والكافر والخواجة واللا خواجة مرحوم. ليه؟ لأنها مضيافة وليست لها أعداء، هي والعرباء. ولكن البخل ده أتى عندما زادت نسبة الجهل المضجع القائم على الهلوسة الكونية القائمة على يقولون ما لا يعلمون. يقولون أن الألف حروف مشبك دمياطي وليس له ظل خلفه. فيا هذا الظل التي لا ترى ولا يراك إلا الأقلاء، وتشكل هرقل وبمقياس قائم على معادلة ومسمى. فاعلم أن لدينا لك بقانون ذكر فإن الذكرى تنفع من يؤمن بما يسمع من حق فآمن وضلال، وعندما يعي أنه يسمع ضلال أيضا فآمن أن هذا ضال، وآمن كذلك أن هذا حق، لأن لكلاهما مقياس. الضال حتى تعي أن مقياسه فلت منه، والحق لأن له 39 صفرا. وسيريك كيفية إغلاق هذه النافذة التي تدخل رياح حتى تسكر هذا الرحم بالخير. يبقى بدل ما تديه ينتحر أعطيه يشغل لك، لأن لديه لب مثلث ما لا عين رأت وأنت تعي كيفية قائمة على ذات الإعداد. السباحة حتى بقى تعي أن ظل يسبح، والرماية تصيب علم يفيد الأمة، والركوب تعي السرعات علشان ما تزحش باحتكاكك بالمجرة الكونية. فيا هرقل مصر أنجبت 99 مليون مصري، نواة عنصر الشعوب العربية، الشعبة الدول الأوروبية، حتى تعي العالم الثالث وما بينهما الثاني ما ارتقيا من علمه، لأن ينطقني ربي بلسان علماء يريد أن يترجم لهم مقاييس. لدينا قانون التشغيل لما نراه مما يقال. فاعلم أن مصر أنجبت المثلث، وعيها كيفما شئت بهذا أم بذاك، نحن لهذا وذاك بأمر الله فاعلون، فإن لم تأتينا فاعلم أننا سنأتيك.
ببداية اللانهاية، وأنت تعي ما أقول يا هرقل، عليك بالثبات وضبط اللب عشان نوزع الصح، علشان بقى نتصالح ونفتح مثلث الاقتصاد اللي أنجبته مصر، لأنها الرحم، ميم الدائرة المغلقة، بها الصيد والحرم، تبدأ ببكة بيت الله الحرام، الراء بيت المقدس، كلاهما بيت الله، ولكن هذا للتعارف وذاك مما أتاهما من علم، أو مما أتاهم كمثلث من علم على عرفات ولقاء التجارة والصلاة الموحدة القائمة على بقعة واحدة، ولكل صلاته والكل يعبد كيفما شاء، اللي كده براحته واللي بينفخ ويسبح براحته، ولكن تقوى الله في النفخ في الصور. يا سداسي الأبعاد يا حبيبي ولا تدري، ورباعي الأبعاد كجسد ولا تدري، يا سداسي يشكل لب ولا تدري، ويا رباعي يا من تشكل الجسد ولا تدري، ويموس بتر ساقيه، يا عمي بقيت اهو لا تدري. فرجاء أن ينتصب هذا الهرقل بتقوى الله، ويشغل بقانون التشغيل القائم على علم تراه الأمم ويشهد عليه تاريخ أنجبت مصره رحمه من يذكر بالعلم من مسلمة يهودية مسيحية كافرة ومشركة، نحن للجميع خدام، لأنها سياحة علمية. رقم 2 بيت الله الحرام يلتقي في مثلث مسلمة يهودية مسيحية، رد فعل التعارف تجارة في بيت المقدس، هنا يكون قد تفاعل مثلث وكنتم أزواجا ثلاث سنحاسب نحن الثلاثة كهرقل عليه. هنا أمام الله لا نراه إلا من خلال المقاييس التي وضعها إلى أن يرينا ذاته العليم. فيا هرقل نحن نحمل لك الخير، لما تحمل أنت السوء؟ فعليك أن تراجع حساباتك، لأن لدينا من فضل الله التي يتكاثر ويعطي كل المجالات، لدينا لك مثلث أمانة من الله، إن تكبرت فابعث من ينوب، وكلاكما أنبت من خلال ما علمت، ونحن لكما خدام إلى أن تأتوا زائرين وتعلموا أنها أمن وأمان الأمان، لأن جيشها يعي ما يفعل، داخليتها تعي ما تفعل، ولكن لا تأخذ بما تراه يوجد خلف ما أدرك بخلاف الخلاف، واعلم لما قطعه من خلاف، حتى تعي أن يكمن لدينا لك الخير القائم على علم اللي منه تتعلم من خلال نهضتك الصناعية التي بها نتكامل معا، لأن لدينا ما هو أصعب ويفوق بقانون دمر ببلاش، ولكن بناء ما أعظم البناء. فوجب على هرقل أن يبني ذاته أمام الله من خلال ما يسمع، يعني أن شهر رمضان رحمه مصر التي ستنجب هذه الأمة التي لها مضيافة بتشكل لهم رقم واحد، تحتضنهم في حضنها، ومن خلال حضنها يعلموا كيفية الإيمان، ينطلقوا
إلى بيت الله الحرام، وعلى عرفات يتعرف على ما علموا من مصر، وهناك يكون عقد التجارة يأتي إلى دولته حج، وجاب مباركة، جاب مدد من هناك من على عرفات، لأن المسلم واليهودي والمسيحي سيرتقوا هذا الجبل ويقول لبعض ما لديهم من علم بدل خط الجاسوسية القذر اللي بنستحل دمه، اللي أدى إلى استحلال دمنا، وإحنا اللي عملنا في أنفسنا كده لأن هو مننا وابننا بيتجسس علينا. إحنا محتاجين تجسس، ده احنا خيبتنا مكشوف. فيا هرقل ما تضحكش على الخيبة، انظر ما خلف هذا الغشاء، وعليك أن تحذر وليس تحذر، تحذر المحظور، لأننا أهل العلم القائم على الخير، ولا تنسى المضاد بلواقح الرياح عفارة ب3 سيف، إعلام ب3 سيف، هتجيز ب3، شوف هتف حرف ورق. فتقوى الله، أنا اتقيت الله فيك وبأعلمك بما لك لدينا أمانة لا تراها إلا خلف الكواليس. إذا استكبرت ابعث من ينوب حتى تكونوا خير من يفتح هذا المثلث، يا خير حكام نراهم، ولكن لابد أن نستخدم هذا الذكاء في الحق، نترك ميقات الشيطان وعلينا بميقات الرحمن. الشيطان اللي وصل 3 و4 مقياس خيارة، ومقياس الرحمن اللي يشكل ظلال، نحن في منتصفها وأعلاها بداية اللانهاية، والدرك بداية اللانهاية 7، واديها 0 تديك 70 إلى انتهى كيفية وضع الأصفار. ولدينا لك 39 صفرا، فما بالك بال31 بال31، لأننا نعمل بمقياس لك ابتغاء مرضاة الله، تجارة مع الله فيك، لأن هذا ما ينجبه شهر رمضان، لأنه خير قرآن يقرأ عليك من حرف واحد في قرآن الكريم التي أنزل به أنبياء لا يعلمهم إلا الله، خاتمهم سيدنا محمد عليهم جميعا الصلاة والسلام، لأنهم يشكلوا النواة، والعلماء العنصر، والشعوب الشعبة اللي فرض علينا علمها مش ضلالها. فعلينا بالصلح يا هرقل المترنح، ويكون لنا وعلينا وبنا بداية اللانهاية نظافة ونقاء قلوب مما رأيناك إياه من علم، وما أدراك بما خلف هذا الجحيم القانوني اللي يشكل لك جحيم، ولكن أنت تعي من الله أن خلفه جنان بداية اللانهاية، إلى أن تعي أن هذا الجحيم يشكل جنة، ووجدنا لك آلة عندما ترى الجحيم تحوله من خلال الآلة إلى رطوبة، أي برودة، أي سلام. وكل الأعوام وأنتم بكل الخير.